عليكم، مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم ان شاء الله راح نحضروا مع بعض مايونيز بدون بيض. المكونات اللي نحتاجها لهذه الوصفة هي كاس حليب، ملعقة كبيرة او ملعقة اكل خردل، ملعقة صغيرة فلفل اسود او ابيض، ملعقة كبيرة خل، ملح حسب الرغبة، والزيت، كمية زيت حسب القوام اللي تحتاجيه. إذا تحتاجي مايونيز ثقيلة فكمية زيت تكون كاس ونص، وإذا تحتاجي المايونيز خفيفة كاس زيت يكفيها. طريقة التحضير: نضع في الإناء الخردل، الحليب والملح، نخلطهم ومن بعد نبدأ نضيف الزيت بكميات قليلة. وفي الأخير نضيف الخل والفلفل ونواصل الخفق حتى نتحصلوا على القوام المطلوب. بالنسبة للمنكهات اختيارية، إما نضيف الثوم أو نضيف الزعترة. هذه هي المايونيز اللي حضرناها اليوم بدون بيض، بطريقة سهلة بسيطة وسريعة. نتمنى أنكم تجربوها وتستفدوا من الوصفة.